طبعا ده اول حاجه مبدئيا كده يا جماعه قبل ما اصور الفيديو. الناس قالت لي وريني شكل باتك كده من بره بس من قريب. الاول السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وحشتوني بجد، وحشتني الفيديوهات بتاعتكم الحصريه دي، وحشني كل حاجه، وحشتني ايامكم الجميله، وحشتني تعليقاتكم الكتيره قوي. زعلانه منكم برضو لان انتم ما بتعلقوش كتير الايام دي، والمشاهدات زفت، فالواحد يعني نفسيته برضو مش قوي. عاوزاكم بقى يعني تبتدوا بقى كده تتفاعلوا معايا بقى، لان احنا هنرجع للقناه تاني ان شاء الله بتقلنا، وهندخل بتقلنا ونصور فيديوهات حلوه ونصور فيديوهات جميله. طيب يلا يا مسامة قولي لنا بقى، انت طالعه كده قبل المغرب كده والدنيا مظلمه شويه، طالعه تعملي ايه بقى دلوقتي، او جايه منين دلوقتي؟ انت كنت فين؟ طبعا انا راجعه من بره يا جماعه، يعني لسه جايه من بره. يعني باجي برضه الاقي مصالح كتيره في البيت لازم اعملها، كل حاجه انا اللي لازم اعملها بنفسي. الناس اللي سالتني يا جماعه عن المشروع، وانت بتشتغلي في المشروع ايه؟ المشروع يا جماعه اي ست، الكلمه دي هقولها بس قبل ما نتكلم عن الطيور وعن العيش وعن كل حاجه. اي ست على وجه الارض، من اي محافظه، من اي مدينه، من اي مكان، من اي حته في الدنيا، تقدر تشتغل وتجيب مكسب لبيتها من غير ما تحتاج لاي حد. ساعه ساعتين في اليوم، وممكن ما يبقاش ساعه ساعتين في اليوم، ممكن اصلا في ايام ما تشتغليش فيها، ومرتب حلو جدا من غير ما تسيبي بيتك، من غير ما تطلعي بره، من غير ما تعملي اي حاجه خالص، وانت قاعده كده ماسكه تليفونك. ومش على فكره مش يعني ايه، مش لازم تكوني فقيهه قوي في التليفون، لا عادي اي حد ممكن يشتغل يعني. كل بقى الاعمار يا جماعه، برضو الناس سالتني عن الاعمار، لا كل الاعمار حتى لو عندك 70 سنه 80 سنه تقدري تشتغلي في الشغل بتاعنا ده وتحققي والله اعلى الارباح. ان شاء الله انا هسيب لكم اللينك بتاع الفيسبوك بتاعي، انا بعمل الارباح بتاعتي هناك، وكل حاجه بتبقى ظاهره على طول، والناس بتعلق لي، والناس بتشتغل كتير معايا، وما شاء الله احنا هنا من الفيوم وعاملين تيم كبير جدا. اللي عاوز ينضم معانا يا جماعه يكتب لي في التعليق تحت، انا هكتب لكم رقم التليفون بتاعي في تعليق مثبت. اللي عاوزه تشتغل بجد تتصل بيا وتقول لي، لان انا ما عنديش وقت اصلا للكلام ولا للعب ولا للحاجات دي. ده مبدئيا يعني. تاني حاجه اهو يا جماعه، هو انا اهو زي ما قلت لكم بيتي مش على الشارع اهو زي ما قلت لكم. الفتره الجايه ان شاء الله باذن الله انا يعني ممكن اعيش في محافظه الفيوم نفسها او في القاهره. والبلد ده برضه يعني مش هسيبه، هجيه على طول كل خميس وجمعه اهو. انا بعيد عن الطريق كده، ده بيتي. هصور لكم باذن الله في اي فيديو تاني اصوره من بره كله. دي الجنينه كانت كلها زرع وكده، فاحنا يعني في زرع نشف، وفي زرع حرقناه، وفي زرع كده وكده يعني. طبعا انا قدامي زرع اهو، كل الغيطان وكل حاجه قدامي اهو، ما شاء الله الله اكبر. اهو يا جماعه ما شاء الله، شايفين النخل ده؟ طبعا ده النخل ده بتاع البيت بتاعه اهو ما شاء الله. طبعا رامي بلح وعنبه وكده، وانا صورت لكم الموضوع ده كله تحت، وابقى اصور لكم بالتفصيل. دي ملوخيه، كل ده كانت حاجات يعني للبيت، واحنا يعني اتقطعت باميه وملوخيه وما اعرفش ايه ده، زيتون، قصب، عنب، مش عارفه الكلام ده كله. المهم احنا هنتكلم بقى دلوقتي عن الناس اللي هي بتقول يا مسامة الافضل العيش انك تنشفيه وتدشيه، ولا الافضل انك انت تقطعيه وتحطيه على الطيور كده. انا هقول لكم يا جماعه على حاجه. طبعا انتوا عارفين منشفه كميه عيش اهو زي ما انتوا شايفين، انا منشفه كميه كبيره اهي اهو. طبعا العيش ده انا باخده العيش ده كله اللي ناتج ده، من غير ما توريه مدشه، من غير ما توريه اي حاجه. بتحطيه في شكاره، بتحطي العيش ده كله في شكاره، وتجيبي دهون اي حاجه، وتفضلي تدق هيروح لك، يعني انت حاطاه في الشمس. شوفوا اهو، مجرد ان انا بمسكه بس لازم يتهرس قوي عشان هيتحط للطيور الصغيره. الناس اللي بتقول يتحط للفراخ البيضاء، لا يا جماعه، الفراخ البيضاء ما بتاكلش الا علف صافي. هناك بقى اخر اسبوع ممكن تخلطي لها عادي العيش، مفيش اي مشاكل خالص. بس طبعا العيش المعفن ده ممكن يعمل مغص عند الطيور، فانت تمسكي بقى العيش ده
طبعا زي ما قلت لكم يا جماعه اهو، انا بجيب العيش يعني بحطه على جنب كده، بس العيش اللي هو بيبقى معفن ده اركنيه على جنب. ده ممكن تركنيه على جنب وتخمريه في ميه وتحطيه بقى مثلا ايه يعني تحطيه للبط الكبير اللي هو ما بيتعبش، انما الطيور الصغيره الاول دي برضه يعني تبقى كارثه في حد ذاتها، دي ممكن يتعب لك الطيور. ده تغطيه على جنب كده وتحطيه اهو، والباقي بقى كده تشيليه برضه ما تنشفش قوي اهو على جنب. هقول لك بقى افاده العيش الطري ايه، وهقول لك افاده العيش الناشف ايه. العيش الطري ده ممكن تلقميه تحطيه في التلاجة من بالليل وتطلع وتصبح الصبح تفرطيه جامد وتحطيه بقى، لو عندك حاجه تخلطي عليه خلطيه من غير ما تبليه، ما عندكش اي حاجه تخلطيها عليه ما فيش اي مشاكل خالص، حطيه هو كده لوحده للبط الكبير. ده بيتقل البط الكبير، احنا طبعا داخله علينا الشتاء اهو. ده حطيه بقى للبط الكبير بتاعك، ما تحطيش البط او برضو البط لو عندك البط مثلا كمل شهر ولا حاجه حطيه عشان تعوديه، تعودي الطيور ان هي تاكل العيش تذوق العيش. لو حطيته لهم وهم كبار لا مش هيرضى يذوقوه. انا حطيت العيش العامل اهو الضارب اهو، ما ينفعش نقول المعفن حسب الله طبعا، استغفر الله ده كلها نعمه اهو. هحاول انقص برضو اي حاجه تانية فيها حاجه ضرب اهو على جنب. انت لما بتحطيه كله على يعني مثلا مسكتي العيش ده كله كده حطيتيه كله على جنب كده، حتى لو في الشمس هتلاقيه ضرب. لا انت فرطي بقى كده شوكه جنب بتاع الرغيف جنب الرغيف. طبعا انا عارفه بقى ان هيتكتب لي في التعليقات تحت بقى حرام عليكي، هو احنا لاقيين العيش ناكله عشان نحطه للطيور؟ هو احنا يا جماعه يعني عشان احنا هنا في ارياف وكده، فاحنا عندنا يعني احنا في ناس يعني انا مثلا بجيب شكاره الدقيق بديها لحد يخبزها، فبيبقى العيش متوفر عندي، فالعيش ده كده كده بيجي الحصه بتاعتي فبتبقى كتيره يعني عن البيت، فاللي بيفضل مني بنحطها للطيور يعني هرميها واديها فيه اهو. هتحطيها بقى كده يوم او 2 مثلا، هتبص تلاقيها في شمس بقى، تحطيها فوق عش عندك، تحطها فوق اي حاجه، هتبص تلاقيها كده، تبص تلاقيها خرجت لوحدها. عاوزه تاخديها توديها المدشه تدشيها عادي مفيش اي مشاكل خالص. عاوزه تحطوها في شكاره وتجيبي اي حاجه تقيله وتفضلي تعملي فيها تخبطي فيها تروح لك برضو زي ما تكون عاملاها في المدشه، بس في المدشه يبقى احسن يعني عشان ما يبقاش فيها اي تحصلات ولا حاجه اهو. المنظر اهو. طبعا ده يا جماعه مسجد، ده مسجد جنبي. مش قادره اقول لكم بحب صوت الاذان جدا جدا كل وقت. طبعا الناس اللي زعلانه ان انا باخر في الفيديوهات سامحوني والله، سامحوني والله ما بايدي، سامحوني والله. انا بحاول بكل طريقه. الفيديوهات دي حصريه على فكره يا جماعه مش متعاده، الفيديو المتعاد انا بقول لكم ان ده متعاد، انما الفيديوهات دي حصريه لسه عاملاها النهارده اهو عشان خاطر عيونكم وعشان خاطر التعليقات والناس اللي بتقول لي الافضل العيش نبله ولا نقطعه ولا ننشفه. لا يا جماعه هو افضل حاجه لو عندك بط صغير تنشفيه تفركيه وتحطيه على العلف والحاجات، انما لو بط كبير مثلا مكمل 2-3 لا قطعيه حتت لقم صغيره كده لانه بيملى زواره وبيخلي البطايه تتقل قوي. احنا هنطلع دلوقتي، هنروح دلوقتي بقى عند الطيور هنكمل يعني بقيه الجوله وهنحط للطيور الاكل. طبعا ده شقتي متواضعه بس هوريها لكم بالتفصيل مش وقت يعني، هوريها لكم بالتفصيل كلها واصورها لكم بالتفصيل باذن الله. طبعا ده برضو عيش ده انا ركناه على جنب اهو. هو يا جماعه بالنسبه للطيور زي ما قلت لكم انا لسه لحد دلوقتي ما جبتش طيور كتيره، دي بواقي الطيور اللي كانت عندي. طبعا ذبحت كل الطيور اللي كانت عندي على السطح، ما فيش الا الحمام نصه طبعا الله يسامحها زي ما قلت لكم جارتي سميته لي، والنص التاني راقد وشويه البط العاديين دول والحاجات دي. لكن الفتره الجايه انا هجيب طيور كتيره جدا، بس كل مش هيبقى كل الطيور فيديوهات يعني، هدخل حاجات البيت وادخل كل حاجه كده زي ما عملت لكم يعني مقدمه الفيديو ده النهارده، جبت شويه لقطات من البيت وكده اهو. الوصفه دي يا جماعه طبعا ده قشر سمك زي ما انتم شايفين، قشر السمك على رز على عيش على شيش على حاجات اهو. الوصفه دي قشر السمك على الرز على العيش على الكلام ده هيخلي لك البطايه شوفي يعني شوفي 5 كيلو ان شاء الله مش هتكمل حتى 3 شهور او 2.5 شهور. شايفين الطيور بتاكل فيها بطريقه فظيعه ما شاء الله ما شاء الله. الذكر ده الذكران دول طبعا كانوا خاسين جدا، بدات اهو
اشوف اي حد عندنا يعني بيشوي سمك وكده، اجيب منه القشور والحاجات دي واحطهم للبطتين دول، لاني انا شايلهم لحاجه يعني مناسبه، يعني هديهم لحد هديه اهو. فانا عماله اكبر فيهم، ما بحبش التصغيط، يعني التصغيط حرام، فانا ما بحبش حكايه التصغيط دي، فقلت اكلهم بقشر السمك احسن 100 مره من التصغيط. بس حبايب قلبي ان شاء الله كل يوم هيبقى يعني هنعمل فيديو مختلف باذن الله. اشوفكم بقى حبايب قلبي في فيديوهات تانية. والسلام عليكم ورحمه الله.